اليوم ويانا مؤيد الشمري ودام صيدك همينه. الله يسلمك، شرفتنا استاذ وانت استاذنا. وردة. نفتخر بيك، الله شاهد. الله يحفظك مؤيد. والله كفو من عندك استاذ. دايم. وشرف انك تجي هنا يمنا بالعزيزيه بناحيه الحفريه. الله يحفظك، رحم الله والديك. اهلا وسهلا بك، اليوم بضيافتي استاذ. دايم والله العظيم الخير والبركة، الله يحفظك. الله يسلمك. ورده مؤيد، الله يحفظك. الله والديك استاذ حبيبي. اهلا غالي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حبيبي الغالي. أنا أحد من متابعينك. كل الهلا فيك، الله يحفظك إن شاء الله. أمرني. سلامتك الطيب. الله يحفظك. ما تجي تتريق؟ دايم أريدك سالم وغانم، رحم الله والديك، يعطيك العافية وجزاك الله ألف خير. تعال أنا على الواهز. دايم جايب ريوق الكامل والله، رحم الله والديك. نام ما بيك مجال؟ أبد رحم الله والديك. يعطيك العافية وجزاك الله ألف خير. هاي قالوا لي هناك خلني يجي يتريق أنا. وردة، كل الهلا بك، الله يحفظك إن شاء الله. الله يوديك. اي شيء تحتاج انا هنا قدام. يعطيك العافية وجزاك الله الف خير، رحم الله والديك. كفو. قاعد يكهرب وحاط اغاني الليل كله رايح جاي، هم 5 مدري 6، واحد بصفي، واحد بالنص، واحد بالنص، واحد على ذاك الصوب. ما خلونا نتونس، قشوا الاكل والماء، تحكي وياه ما يفيد، شو تسوي له؟ حسبي الله ونعم الوكيل عليهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا قوي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أصحابه وأحبابه المخلصين إلى يوم الدين. رزقكم في السماء وما توعدون. الحمد لله والشكر. هاي العيون متابعيني اللي بإيران، دهواز وشمر والبلوش، متابعيني البيران. والله ابو الكهرباء حرقني حرق، حرق قلبي، خل اشرب شاي ومن انا محترق قلبي واشرب شاي حار، خلي يعطب تعطابه من هاي الزينة. هاي لعيونكم، تحياتي لكل محبين الصياد امير الشمري. نشرب اخوان. هذا الفيدر هذا يجي بدون سنارة، بدون سنارة. أنا أشد له سنارات، مدور فوق أخليه ومدور جوه، سنارة تحت وسنارتين فوق. هاي العلفة مالتي تتشكل هالشكل، خلي بالسنارة. هاي علف مال أسماك، ما يعني مال بحيرات، هالشكل تخليها تتشكل هالشكل، تخليها طالعة لي فوق النبلة، هاي هالشكل. وهذا شكلها النهائي، واحدة جوه واثنين صفح. اللي يسأل على الطعم، يعني العلفة مالتي موجودة بالقناة الثانية، اسمها طعم صيد الأسماك الشمري. أي طعم تريد، جميع أنواع الأسماك موجود بالقناة الثانية، اسمها طعم صيد الأسماك الشمري. أخوان لا تنسى اللايك والاشتراك، وجزاكم الله ألف خير، وتحياتي لكل محبين الصياد أمير الشمري. يا قوي يا الله. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. يا قوي يا الله. يا الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يا قوي، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى أصحابه وأحبابه المخلصين إلى يوم الدين. رزقكم في السماء وما توعدون. الحمد لله والشكر. هاي العيون متابعيني اللي بإيران، دهواز وشمر. صايدة وهاي صايدة، بس هاي كانها أخشن، هاي شوية أكبر من هاي، هذيك صغيرة، هاي كانها شوية أكبر. وهاي هم داست ما شاء الله. رزقكم في السماء وما توعدون. الله يسعدك ابو علي. هلا هلا، شلونك؟ الله يحفظك ابو حسون. طلعنا صيدك، طلعنا صيدك، دام صيدك. شوف الصيد. ايه والله خير من الله. الله يرزقك. رحمه رحمه من العزيز الكريم. يا قوي يا الله، بسم الله بسم الله. اللهم صل على محمد وال محمد. دام صيدك ابو علي. هذا صيد. دام صيدك. رحم الله والديك. شوفوا شلون تعبانه على مودكم. العيون محبين الصياد امير الشمري، لا تنسون ال like والاشتراك، وجزاكم الله الف خير. واخواني لا تنسون عمار ابو العز ومثنى اسماعيل، دير بالكم عليهم شويه، اشتركوا ودوسوا لايكات، وجزاكم الله الف خير. هذا رزق اليوم والحمد لله والشكر، تيجي من الله ينعم الله. وتحياتي. كلي كلي لا تنقري. كلي كلي يا عزيزتي، لا تنقري بل ابلعي. قاعد.